طيب شو؟ شو؟ ما خبريني شو عملتي بالاردن؟ تسليت كثير man، حلوة كثير كانت. فراس وجوزيت منيح؟ ياي شو بيسلموا عليك، شوف ساره شو بتحبك وبتسلم عليك. والله العظيم اشتقنا. هي شو بك؟ شو بك حبيبتي؟ ماشي. ايه شوف سرسورة شو بتسلم عليك. عم تحكي جد؟ كبراني ايه؟ يا حياتي خز العين عنا. حياة الله اشتقنا لهم قد الدنيا والله. لازم اي يا حياتي شو قصتك؟ هي يا معلم. نعم. ولو؟ شو بك؟ شو بك؟ شو بك؟ بعرفك خيي؟ لا. بتعرفني؟ لا. وعشو هالمزح هذا طيب؟ اي مزح؟ لا خلص عاد. خلص حياتي شو قصتك بدك تعمل مشاكل مع العالم؟ ما بدي اعمل مشاكل، جايين لنقعد نروق ونتحدث، بعدنا راجعه من السفر بدل ما تقلي الحمد لله على سلامتك. خلص الحمد لله على السلامة. اف. طيب هلا شو يعني انتوا لما قد ايه كم يوم قعدتي؟ لك ماشي. لك يا حياتي شو قصتك؟ العمى بقلبك عمى. نعم؟ العمى بقلبك عمى، بترجم لك اياها؟ العمى بقلبي؟ ايه؟ ليه عم تحكي؟ عشو عم تنقف؟ عشو عم تنقف؟ عشو عم تنقف؟ فيك تمد ايدك. ما رح مد ايدي، بس عشو عم تنقف؟ مين عم بنقف؟ لك عم تنقفني على دينتي، انت عم تنقفني على دينتي العمى. ما عم نقفك على دينتك، مين ما نقفت انا؟ لك ما هي المغيطه بايدك مبينة مثل عين الشمس واضحة. واذا ما نازل لي طقطق. ما عم بعمل شيء. هيتا لهون، هيتا. خيي يا هيتا لهون. يا عمي هاي مغيطتي. لك هيتا مغيطتك. خلص شيل ايدك عني. شو بدك هلا؟ انت شو بدك؟ انت شو بدك؟ واحد مثلك تفوق، روح يا خي. يا عباس شو قصتك جرسنا قدام العالم؟ هاي مغيطتي. هلكني بالمغيطه بلاها، حل عني. شو قصتك لحياتك؟ ما لك حق تاخذ المغيطه. الي حقين، منيح هيك؟ شو بهيك صاير نرفوز هيك ما بنحكى معك؟ لك خلص هلا. ها تفضل. لك روح. لك خلص بقى لك يا حبيبي شو قصتك اليوم انت؟ ما قصتي شيء، بس شايفتي كيف نازل فيي سفر؟ اي شو هذا؟ عباس. مين؟ انا نعيم. مين؟ نعيم. نعيم. مين نعيم؟ كنت معك بالمدرسة. ايه؟ كنت بوقت نقف علي بالصف كل الوقت. ده انت اللي عم توقف؟ انا بفرجيك يا عباس. بس انا بفرجيك العمى العمى بقلبك عمى. ولك عباس بدي مغيطتي. قصة انت كمان بشبك بهاي.